شحال فيها طول، فيها 1 متر 31، بصح ما تشوفش على الطولة، شوف واش عندي هنا في الراس. نابليون بونابرت. هاي نابليون، كي كان نابليون كان petit de taille mais دار حاله. على كل حال وكنا نقلعوا هذه الحرقة هذه نتاع البلاد هذه، لازم الظاهرة تاع الحرقة لازم نعرف كيفاش ندير معاهم. واش هو ندير معاهم؟ نفرض نفسي مع les ambassades باش يعطوا الفيزا لولادنا. نحبكم يا شعب.